كلنا شايفين الاحداث اللي حصلت دلوقتي بسبب تصريحات الحكومه الفرنسيه المتمثله في رئيسها ماكرون، وكل المسلمين حاسين بظلم وغضب، وده عشان مساس مقدساتهم. حتى اللي اتفرج على مباراه اولمبيك مارسيليا مع مانشستر سيتي الاسبوع اللي فات اللي مارسيليا شال فيها 3 دي، اكيد خد باله ان لاعيبه اولمبيك مارسيليا وقفت دقيقه حداد على روح المدرس اللي اتقتل واللي بسببه بدات الاحداث. وده خلاني اسال نفسي سؤال ممكن ما يكونش في ناس كتير فكرت فيه، يا ترى الفرنسيين شايفين المشكله دي ازاي من وجهه نظرهم هم؟ هل هم فعلا حاطين المسلمين في دماغهم وعايزين يسيئوا مقدساتهم يعني جر شكل؟ وليه الاداره الرسميه تبنت الموقف المعادي ده؟ وايه اللي خلى ماكرون يرجع يجيب ورا تاني ويقول انا ما كنتش قاصد اني اسيء لمقدسات المسلمين؟ تعال هنا جنبي في الفسحايه نشوف الموقف ده بعين مختلفه ونفهم سر موقف الحكومه الفرنسيه وموقف لعيبه مارسيليا. يلا بينا. يا اهلا بيكم. مبدئيا كده انا عايز قبل ما ابدا الحلقه اقول لك ما تاخدش مني موقف، حتى لو اختلفت معايا في الراي، وحاول تكمل الحلقه للاخر. ولو حسيت ان وجهه نظري مختلفه عن وجهه نظرك ممكن نتناقش مع بعض في الكومنتس، لان المره دي وعكس كل مره فاتت الحلقه هيبقى فيها جزء كبير من رايي الشخصي، مش مجرد سرد لبعض المعلومات. تمام. عشان نفهم الاحداث دي محتاجين نرجع بالزمن لورا شويتين 3. رجعت؟ تمام كويس. هنرجع قرنين من الزمان ايام الثوره الفرنسيه واللي حصلت نتيجه الحروب المتصله اللي كانت شغاله في اوروبا من اول القرن ال12، واللي كانوا فيها نازلين طحن في بعض، مفيش دوله بتامن للدوله الثانيه. على سبيل المثال الحرب اللي فرنسا فقدت فيها مكانتها العسكريه لما تحالف جيش بريطانيا مع جيش بروسيا اللي هي جزء من المانيا دلوقتي، وهزموا فرنسا هزيمه منكره في حرب بيسموها حرب السنوات السبعه. ده كان في عهد لويس الخامس عشر، واللي كان غرقان في ملذاته وشهواته. وجي حتى بعديه لويس السادس عشر كان على نفس الشاكله، خزينه الدوله العامه فاضيه واصوات المعارضه بتعلى بشكل كبير وخطير. اصلا في الوقت ده المعارضين للنظام في فرنسا ما كانش ليهم وزن ولا ليهم قيمه ولا بتسمع لهم صوت ولا ليهم مشاركه في اي قرار، وكتر الحراميه والهليبه من كبار الموظفين ورجال الدوله والمديرين وخلافه. وبناء على الوضع السيء دوت قامت الثوره الفرنسيه، بدات بازمه اقتصاديه عنيفه، ومع مرور الوقت بدات حركه التغيير واحتل الشعب سجن الباستيل اللي هو كان رمز النظام الملكي، رمز الظلم في الوقت ده. وبعدين بدا يتولى الحكم هيئات تشريعيه مختلفه، وانتهى الامر باعدام لويس السادس عشر وزوجته ماري انطوانيت، ونابليون بونابرت اللي مسك الحكم. اللي انا عايز اركز عليه في القصه دي ايه؟ لان خد بالك حكايه الثوره الفرنسيه دي كبيره جدا وبيتكتب عنها كتب لحد دلوقتي وبيتعمل عليها افلام، لانها كانت من الاحداث الرئيسيه في اوروبا واللي انتشرت من فرنسا لبقيه اوروبا زي الكورونا كده دلوقتي. ايه بقى اللي انا عايز اركز عليه؟ اللي عايز اركز عليه هو النظام الاجتماعي ما قبل الثوره، ده اللي كان مقسم الناس طبقتين فوق بعض، طبقه العوام او الشعب ودول اللي ما لهمش اي 30 لازمه في البلد غير انهم بيدفعوا الضرايب بس، والطبقه اللي فيها النبلاء واصحاب النفوذ والاقطاعيين ورجال الكنيسه وموظفين الدوله الكبار. الكنيسه في الوقت ده كانت عندها القدره انها تقلب الشعب زي ما هي عايزه ماديا. الطبقه الثانيه دي كلها بقى اللي هي الطبقه اللي فوق كان ليهم امتيازات زي الفل ولا بيدفعوا ضرايب، وهم اللي بيطلع منهم قاده الجيش عايشين عيشه زي العسل. اما الطبقه الاولانيه اللي تحت هي اللي شايله الليله. حلو جميل. خلصت الثوره واللي كان شعارها حريه مساواه إخاء، وحاولت على قدر الإمكان على مراحل مختلفة تعميق المفاهيم ديت في المجتمع الفرنسي، مفاهيم الحرية المطلقة اللي مفيش عليها سلطان ولا من حكومة ولا من كنيسة ولا من أي سلطة دينية، وإرساء باقي المبادئ اللي قلنا عليها. ومر جيل ورا جيل وأصبحت الحرية الفرنسية من ثوابت المجتمع وثوابت الشعب، حرية مطلقة ملهاش سقف يتربى عليها جيل ورا جيل، حرية مطلقة وخصوصا مع الأديان، لأنهم عانوا الأمرين من الحكم الكنسي وتحكم رجال الدين في مقدرات الشعب. من خلال الخلفية دي نقدر نفهم بشكل مبدئي موقف لعيبة نادي مارسيليا اللي هم تعاطفوا مع المدرس اللي اتقتل، لان من وجهة نظرهم المدرس ده ما عملش اي حاجة اكتر من انه استخدم حقه في الحرية والتعبير عن رأيه. من وجهة نظرهم مش من حق حد يحجر على رأي حد، وخاصة لو كان الرأي ده ديني، لان ده على طول بينور في دماغ الفرنسيين، بيفكرهم بالعصور اللي كان فيها تحكم الدين وتحكم الكنيسة في البلد، وقد ايه البلد كانت ضايعه بسبب التحكم ده. طيب ده بالنسبه للشعب. بالنسبه للحكومه ازاي تتكلم وتهين مقدسات المسلمين؟ وده المتمثل في تصريح ماكرون الاولاني. هو في الحقيقه ماكرون لما طلع في خطابه الاولاني اهم حاجه ركز عليها ان احنا سنستمر في دعم الرسومات
الرسومات اللي هي بتمثل حرية التعبير المطلقة بالنسبة للشخصية الفرنسية. هو عايز يدي رسالة للشعب بتاعه انه بيدعم الحرية المطلقة. ايوه يا اسلام يعني، بس هو اشمعنى احنا كمسلمين اللي يتعمل معانا كده واحنا اللي يتعمل علينا الحرية دي مقدساتنا؟ ليه الحرب على المسلمين دي؟ في الحقيقة انا عايز اقول لك ان المحرك الرئيسي للسياسيين هما حاجتين: السلطة والمال، مش الدين. وعلى فكرة دي حاجة من زمان جدا، بمعنى ان من زمان جدا والحكومات بتحب تخلق عدو موحد لشعوبها عشان يقدروا يمرروا القرارات اللي ممكن تبقى صعبة على الشعب انه يتقبلها في الظروف العادية، زي زيادة في الضرائب او فرض رسوم جديدة او اجراءات اصلاحية من وجهة نظر الحكومة، او حتى توجه جديد في البلد. زي مثلا بعد انتهاء الحرب العالمية الثانية لحد بداية التسعينات تقريبا، كان العدو الرئيسي للشعوب الغربية الرأسمالية هو الشيوعية. دايما يخوف الشعب ان خد بالك الشيوعيين على الابواب. فضل الوضع كده لحد ما الشيوعية انتهت من العالم بسقوط الاتحاد السوفيتي، فكان لازم يبقى في مكانه عدو موحد عشان دايما الحكومات تشاور للشعوب عليه وتقول لهم خدوا بالكم ده عدوكم. طيب مين احسن حد نقدر نعمل معاه كده؟ المسلمين، وخاصة بعد احداث سبتمبر. اذا العدو الموحد بالنسبة للشعب دلوقتي هو ايه؟ التطرف الاسلامي او الاسلاميين. طب اشمعنى يعني بقى المسلمين؟ اشكاليه الغرب الرئيسيه مع الاسلام سببها الرئيسي انه دين مش شعائري بس، يعني الناس مش بتروح تصلي في الجامع مره في الاسبوع وخلاص خلص على كده الموضوع. اشكاليتهم ان الدين بطبعه ديانه مقاومه، يعني انخراطها في النظام بيكون صعب، وده نتيجه ان الدين الاسلامي دايما ليه راي وليه حكم في كل مناحي الحياه تقريبا. طريقه الاكل، تاكل ايه وما تاكلش ايه حلال وايه حرام، طريقه الشرب، تشرب خمور ولا تشرب ايه بالظبط، طريقه اللبس الراجل، طريقه لبس الست، حتى طريقه كسب الفلوس وايه حلال وايه حرام وايه ربا وخلافه. فده بيخليهم دايما يحسوا ان المسلمين دول عاملين قلق، مش بيمشوا زي المجتمع، ما هو ماشي حاجه دخيله كده بالنسبه لهم. طب وبعدين ليه ماكرون ما يمسكش العصايه من النص؟ ماكرون دلوقتي بيبص لقى نفسه في ورطه كبيره، عنده انتخابات بعد اقل من سنتين، فترته ما كانتش احسن حاجه، بدايه من حركه السترات الصفراء اللي حصلت سنه 2018 بسبب سياساته اللي هو شايفها اصلاحيه من وجهه نظره وزياده بعض الضرائب على المحروقات، نهايه بكورونا والركود الاقتصادي اللي حاصل بسببها، فالدنيا معاه مش احلى حاجه. وطلع له بقى في البخت ماريان لوبان، ودي رئيسه حزب التجمع الوطني اليميني. لما اقول لك حزب يميني لازم تفهم على طول ان الاحزاب اليمينيه دي احزاب بتحاول تحافظ على تقاليد المجتمع، اللي هم اكيد شايفين طبعا ان الاسلام مش من تقاليد المجتمع الفرنسي، والمهاجرين اللي اغلبيتهم جايين من دول اسلاميه دول برضو مش من تقاليد المجتمع الفرنسي. فماريان لوبان هي الكابوس زي ما انا قلت لماكرون، وده لان الخطاب اليميني واكل جدا مع شباب اوروبا اليومين دول. نمو الاحزاب اليمينيه في اوروبا لا يخفى على العين، بيسجل صعود كبير في فرنسا وهولندا والدنمارك وبولندا. وطبعا من اهم اسباب التوجه ده هو الحنين للهويه القوميه اللي دابت جوه الاتحاد الاوروبي وكتر الهجرات اللي تيجي من الدول الافريقيه والاسلاميه. فدلوقتي وزي ما قلنا ان من اهم قيم المجتمع الفرنسي هي الحريه المطلقه وعدم وجود اي سلطان للدين في الحياه، واضافه لذلك طبعا استقطاب الناخبين، وده اللي مهم جدا بالنسبه للسياسيين، مع اهميه خلق بعبع للشعوب اللي هو من وجهه نظرهم الارهاب الاسلامي المتطرف. فمن هنا ماكرون لقى نفسه مضطر انه يسمع شعبه اللي شعبه محتاج يسمعه، او اللي ينجحه في الانتخابات الجايه، او اللي يرفع اسهمه عند الناخبين، وانه يطلع يقول لهم ان من ثوابت الدوله انه لا يوجد اي مساس بحريه الراي. واعتقد من هنا نقدر نفهم او نقدر نفسر لنفسنا ليه الحريه دايما بتتبلور انها تطلع على المسلمين، لان المسلمين او الارهاب الاسلامي والتطرف الاسلامي هو بعبع الدوله او بعبع اللي خلق الحكومه لشعبها، اللي هو لازم نتوحد ضده ونقف قصاده. طب يا عم اسلام، يعني انت عايز تقول ان والله الناس يعني معديها العيب و100 فل و14 كده واحنا المفروض ما نزعلش ولا حاجه؟ لا طبعا انا ما قلتش كده، انا بس بحاول اشرح لك هم ليه بيعملوا كده وشايفين الامور ازاي من وجهه نظرهم. وعايز اقول لك ان هم بيعملوا كده بدافع ان هم شايفين ان ده الخير من وجهه نظرهم، يعني هو مش بيعمل كده عشان بيحب الشهر يعني، ولا انه عايز يرازيك وخلاص، هو الموضوع ليه خلفيه معينه في ثقافتهم. طب احنا المفروض نعمل ايه بقى؟ يعني اول حاجه طبعا هي المقاطعه، لان زي ما قلنا في الاول ان اولا واخيرا الحاجه اللي بتحرك السياسيين هي السلطه والمال، لما تجرحهم في الفلوس على طول هيجيبوا ورا. وطبعا لينا في قصه الدنمارك عبره. المقاطعه هي الحاجه اللي بتعرف الفرنسيين واي بلد تانية ان حريتك بتنتهي لما تبدا تضرني، وهي اللي هتفهمهم ان مقدسات المسلمين واي ديانه تانية غير قابله للنقاش. مش بس المسلمين، ناس كتير ممكن تقول لك هو انت يعني لما تبطل اكل جبنه الاقتصاد الفرنسي يقع؟ طبعا ده كلام غريب قوي. هو مين قال ان انا عايز الاقتصاد الفرنسي
شركتين سياحه. بص يا جماعه، انا راجل شغلانتي الرئيسيه هي المبيعات، وعشان تجيب التارجت بتاعك لازم تطمن ان كل عميل متعود يشتري منك بيشتري الجزء اللي هو متعود يشتريه كل شهر. فلما تلاقي عاملين 3 كبار فجاه ما بقوش يشتروا منك، ده بيعمل هزه في الشركه، لانه عمل هزه في التارجت، والشركه تبتدي تسال ايه الحاجه الغلط اللي احنا بنعملها عشان نبدا نحسنها. ناس كتير ممكن تقول لك يا ابني طب ما هم اللي شغالين في الشركات دي ما هم مصريين، انت كده بتقطع عيشهم. طبعا مش ده المقصود، مش مقصود ان احنا نقطع عيش حد، والمقصود ان يحصل الهزه اللي احنا بنتكلم عليها دي. فده يخلي الشركات المالتي ناشونال تضغط على حكوماتها في انها تعلن الاعتذار اللي المسلمين مستنيين. واي حد بيفهم ب 2 جنيه في البورصه عارف ان مش بس اداء السهم على ارض الواقع هو اللي بيحدد سعره، ولكن كمان سمعه السهم بتاثر جدا على قيمته، مستقبله الواضح بيبقى مهم جدا لسعره. فلما الاعلام يقول ان في مقاطعه لسهم معين، على طول المستثمر اللي شاري السهم ده بيتخلص منه فورا، عايز وجع دماغ، وده خوفا على فلوسه. فالسهم بينزل من ثمنه 5%، 7%، 10%، وهي دي الهزه اللي احنا عايزينها. وده عشان نوصل ان مقدسات المسلمين خط احمر، لان اصحاب الشركات المالتي ناشونال هم المحرك الرئيسي لسياسات الحكومات، وعندهم قدره رهيبه على الضغط واجبارهم على الاعتذار وتغيير سياساتهم. وتاثير المقاطعه وهي لسه وليده ما خدتش العزم ولا المومنتم بتاعها بالكامل ظهر على طريقه ماكرون لما طلع في الحوار اللي عمله مع قناه الجزيره، وبيحاول يجر ناعم ويقول انا اتفهمت غلط، وان انا اكيد مش ضد المسلمين وانهم جزء من نسيج الوطن والبلا بلا ده كله. هو دلوقتي زي ما وضحنا ما بين مطرقه انه مش قادر يقول ان في سقف للحريه في بلدي اللي هي بلد الحريات، وسندان المقاطعه، لكن طبعا المسلمين المفروض ما يرضوش باقل من اعتذار رسمي من الحكومه، وكمان ممكن يطمعوا في تشريع يجرم الاساءه للمقدسات الدينيه لكل الاديان. وان كنت انا شخصيا بستصعب الموضوع ده لكن ما بستبعدوش. تاني حاجه وهي مهمه جدا، انك لما تقول انا هقاطع فده نص الكلام، اما النص التاني فانك تستبدل المنتج الاجنبي بالمنتج الوطني. اصل يا فرحتي لما تسيب الفرنساوي عشان تاخد الالماني وبعدين تاخد الاسباني وبعدين تاخد الصيني، طب افرض الالمان عملوا معاك نفس المشكله، هتروح فين؟ ولا الصينيين ولا تفضل بقى تلف على بلد تديك بضاعه من غير ما تهينك ولا تعتدي على مقدساتك؟ ما انت لما بتشتري منتج من بلدك بتديله فلوس، بيعمل ربح، يقدر يصرف على التطوير، يقدر ينافس عالميا ويعمل منتج عالمي. طب نقدر نعمل خطوات ايه تاني غير المقاطعه؟ نقدر نعمل حملات تعريف بالرسول صلى الله عليه وسلم وبالدين الاسلامي، وده اللي الازهر اوريدي بدا فيه بشكل رائع، وحاجات تانية كتير ممكن تتعمل، لكن احنا محتاجين نشغل ابداعاتنا ونفهم ان دي حاجه مهمه جدا ومن اولوياتنا في الحياه. مفيش حاجه اهم من دين الواحد، فلازم نركز فيها. ولازم كمان نركز ان احنا نعمل لايك للفيديو ده عشان نفهم اصل الحكايه ونقدر نوصل لعدد مشتركين اكتر، فنقدر نوصل لرسالتنا. واشوفك الحلقه الجايه، وسلام.